بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي جميعا، أهلا وسهلا بكم إلى دورة تعلم البلندر. طبعا في هذه الدورة إن شاء الله سأبذل قصارى جهدي بحيث تكون هذه الدورة بسيطة. طبعا محتوى هذه الدورة سيكون كالآتي: في البداية البيسكس أو أساسيات البلندر، ثم بعد ذلك ننتقل إلى الانيميشنز، وبعد ذلك المرحلة الأخيرة هي الريندرينج. طبعا هذه هي واجهة أيقونة البرنامج، والآن بالنقر عليها تفتح الواجهة الرئيسية للبرنامج. في هذا الفيديو لا أحب أن أدخل في كل هذه التفاصيل. إن شاء الله في الفيديو اللاحق إن شاء الله سنتعلم كيف تحميل البرنامج، تنصيب البرنامج، وبعد ذلك سندخل في كل هذه التفاصيل إن شاء الله. قبل الدخول في هذه الدورة أعتقد أن كل شخص سيسأل سؤالين مهمين جدا: لماذا برنامج البلندر؟ وما الذي يمكن أن ينجزه من يحترف هذا البرنامج؟ أولا، لماذا برنامج البلندر؟ برنامج البلندر برنامج مفتوح المصدر، بل مكتوب في الموقع الرسمي لهذا البرنامج أنه free forever، يعني مجاني وللأبد. بالتالي هذا شيء إيجابي وإيجابي جدا، لأنه إذا احترفت هذا البرنامج بعد ذلك يمكن أن تبدأ مشاريعك الخاصة. ممكن مثلا أن تبدأ في عمل بيزنس متعلق يعني عمل إعلانات تجارية أو التسويق، أيضا التصاميم، انيميشن، سيموليشن، والذي مهمة جدا يعني في المجال التعليمي. هل مثلا برنامج البلندر هذا هو البرنامج الوحيد الذي يمكن عمل كل ما ذكرته من انيميشن، سيموليشن، ديزاين؟ طبعا لا. إنما هذا برنامج مجاني ومفتوح المصدر، لكن هنالك يعني برامج أخرى كالمايا طبعا. ولا بد من الإشارة أنه الشركات الكبرى حتى الآن تستخدم برامج أخرى مثلا كالمايا، لكن هذا برنامج المايا برنامج مدفوع. لكن الشيء الإيجابي أنه عالم 3D أساسياته واحدة، فإذا تعلمت برنامج البلندر أعتقد أنه خلال وقت قياسي جدا ممكن أن تحترف برنامج المايا، لا مشكلة، لأنه نفس المفاهيم، نفس العمل، اللهم أن تختلف يعني شكل الواجهات وحاجات روتينية بسيطة جدا. هذا ما أحببت أن أنوه عليه، وإن شاء الله تبارك وتعالى في الفيديو اللاحق نبدأ بتحميل البرنامج، تنصيب البرنامج، والتعرف على كل هذه التفاصيل، ثم بعد ذلك نبدأ بالعمل. أتمنى أن ألقاكم وأنتم بألف خير وعافية في الدرس القادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.